بتدور على فرصة عمل داخل المملكة وبتفكر تشوف تأشيرة سفر حرة للسعودية. للبحث عن عمل هقولك على كل تفاصيل التأشيرة الحرة وعيوبها ومشاكلها، وخاصة بعد تعديل قانون العمل بالمملكة، علشان ما تخسرش فلوسك وترجع تقول يا ريتني. محدش هينفعك، هقولك على التفاصيل والرسوم وعلى كل حاجة عشان تقدر تاخد القرار قبل ما تتحرك من بلدك. ولكن قبل ما نبدأ ما تنساش اللايك الجميل والاشتراك في القناة علشان يوصلك كل جديد أول بأول. ويلا بينا على تفاصيل الخبر من المصادر الرسمية. أهلا بالجميع. اليوم رح نتكلم عن موضوع مهم جدا وبيشغل بال الكثيرين، وهو حقيقة ما يعرف بالتأشيرة الحرة للعمل في السعودية. خلونا نوضح الصورة كاملة. طيب، شو هي بالضبط هاي التأشيرة الحرة للسعودية؟ هذا المصطلح منتشر بشكل كبير وممكن يكون هو اللي يحدد مسار رحلة البحث عن شغل بالكامل في المملكة، بس للأسف أغلب الناس فاهمينه غلط. رحلتنا اليوم رح تمر ب5 محطات أساسية. أول شيء رح نفكك أسطورة التأشيرة الحرة، بعدها بنشوف شو هي في الواقع، يعني تأشيرة عبور، وبعدين وهذا المهم رح نحسب التكاليف كلها من الألف للياء، وطبعا بنشوف شو بيصير بعد الوصول، وآخر شيء كيف يتم تأسيس الهوية الرقمية. يلا نبدأ بالمحطة الأولى، الأسطورة، أو بمعنى أصح شو هي التأشيرة الحرة؟ خلونا نشوف الاسم نفسه وشو الناس بتفكر لما تسمعه. أول شغلة لازم نعرفها ومهمة جدا هي إن التأشيرة الحرة مش اسم رسمي من الحكومة أبدا، لا، هو مصطلح دارج في السوق بيوصف طريقة معينة للدخول للمملكة. الفكرة كلها إنها تأشيرة عمل، بس الشخص هو اللي بيشتريها بنفسه عشان يدخل ويدور على شغل، مش شركة بتجيبه على وظيفة جاهزة. تمام، بعد ما فهمنا أنه الاسم مجرد مصطلح شعبي، خلونا ندخل في العمق ونشوف شو هي حقيقة هاي التأشيرة من الناحية القانونية والعملية. شو هي فعلياً؟ في وصف دقيق جدا للموضوع بيحكي إنه هاي تأشيرة عمل لكنها وهمية. يعني إيش؟ يعني الشخص بيكون على الورق تابع لشركة، بس هاي الشركة مجرد اسم، وجودها على الورق بس عشان تكون جسر أو محطة عبور للشخص يدخل فيها البلد، لا بتقدم له سكن ولا راتب ولا شيء، مجرد بوابة دخول. وهون بيجي الفرق الكبير والأساسي. تأشيرة العمل العادية الشركة بتجيب موظف على وظيفة معينة براتب محدد وكل شيء واضح. أما التأشيرة الحرة فهي بتجيب الشخص بس عشان يبدأ يدور على شغل، يعني كل التكاليف، كل المخاطرة، كلها بتكون على كاهل الشخص نفسه. وهذا بياخدنا لأهم نقطة في كل القصة، التكاليف. الاسم بيقول حرة يعني مجانية، لكن الحقيقة إنها أي شيء إلا مجانية. خلونا نشوف الأرقام الحقيقية. شوفوا، أول مبلغ كبير لازم يندفع هو سعر التأشيرة نفسها، والأسعار بتختلف حسب المهنة المكتوب عليها. يعني لو المهنة عامل فالمبلغ بيتراوح بين 3500 و 4500 ريال سعودي، وهذا بس عشان تبدأ. هاي بس البداية. الموضوع ما بيوقف عند سعر التأشيرة وبس، لا، القصة أكبر من هيك. قبل حتى ما الواحد يفكر يحجز طيارة، في سلسلة طويلة من المصاريف الإجبارية بتبدأ في بلده، وكل خطوة بتزيد على الفاتورة. خلونا نلقي نظرة على هذا الجدول كمثال. اللي بيلفت الانتباه هو كيف هاي المصاريف اللي تبدو صغيرة بتتجمع وبتعمل مبلغ محترم. هذا المثال من مصر، والأرقام ممكن تختلف شوي من بلد لبلد، بس الفكرة واحدة. شوفوا التفاصيل: تغيير محنة في الجواز والبطاقة، تحاليل طبية في وزارة الصحة، بعدين فحص طبي ثاني في جامكا، بصمات في تسهيل. كل خطوة من هاي إلها تكلفتها. وبعد كل هالمشوار بتيجي المصاريف الأخيرة قبل السفر، تذكرة الطيران وتصريح السفر اللازمة زي تصريح الجيش لبعض الجنسيات. يعني كل هذا بينضاف على المبلغ اللي حكيناه والواحد لسه ما طلع من بلده. طيب، وصل الشخص بالسلامة للسعودية، هل القصة خلصت؟ لا طبعا، هون بتبدأ مرحلة جديدة ومهمة جدا، وهي الإجراءات الفورية اللي لازم تنعمل عشان يبدأ مشوار الإقامة الرسمية. وهي الخطوات لازم تمشي بالترتيب بالضبط. شوفوا كيف. أول ما يدخل الشخص من المطار بيعطوه رقم حدود وبينكتب على الجواز. هذا الرقم هو المفتاح لكل شيء، بدونه ما في شريحة جوال، وبدون شريحة جوال الكفيل ما بيقدر يبدأ بإجراءات الإقامة. كل خطوة معتمدة على اللي قبلها. وهلا بنوصل للخطوة الأخيرة والمفصلية فعلا، وهي تفعيل الهوية الرقمية على منصة أبشر. هاي هي اللحظة الحاسمة. لما الواحد يفعل حسابه في أبشر هو فعليا بيتحول من زائر مؤقت لمقيم رسمي بهوية رقمية.
منصة أبشر بصراحة هي شيء أساسي جدا في السعودية. كل شيء، حرفيا كل شيء بيتم من خلاله. مواعيد حكومية، مخالفات، تجديد أوراق، خدمات صحية، كل شيء. وتفعيلها سهل عن طريق أجهزة الخدمة الذاتية المنتشرة بكل مكان، بالبصمة ورقم الإقامة والشريحة الجديدة. وهيك بيكون حصل على مفتاح حياته الرقمية بالكامل في المملكة. وبعد كل هالمشوار الطويل والمكلف بتكتمل الدائرة. الشخص صار مقيم رسمي، معه هوية وحسابه في أبشر فعال. هلا بس بيقدر يبدأ المهمة الأساسية اللي إجي عشانها، يدور على شغل، ولما يلاقي ينقل كفالته على صاحب عمل حقيقي. وهذا كله بخلينا نوصل لسؤال أخير ومهم جدا: شو التأثير الأكبر لوجود سوق التأشيرة الحرة على سوق العمل نفسه؟ يعني هل هذا الوضع خلى الشركات تبطل تجيب موظفين وتتحمل تكاليفهم، وصارت بتعتمد على إنه العامل هو اللي يتحمل كل المخاطرة والتكلفة ويجي يدور بنفسه؟ سؤال كبير وبيفتح باب للنقاش. شكرا جزيلا على المتابعة.